Hello guys, how are you doing? معاكم مس خلود. اوكي جايز، النهارده انا هتكلم على صفات برج الثور اللي هي تورس. اوكي، انا عارفه انه مش وقت برج الثور، تمام، ولكن في حد من فان ايزي انجلش فاميلي، حد عزيز عليا قوي، طلب الفيديو ده، فلسه مش هنستنى برج الثور ده، لسه بدري عليه، فهنعمله له دلوقتي. وزي ما اتفقنا طبعا الابراج مش لازم، حتى لو انت يعني مش لازم اطبق الصفات على البرج، يعني احنا عامه بناخد الصفات، هو ده الهدف من الفيديو، بس في اطار حاجه فن. تمام. طيب تعالوا نبدا بتورس، بس قبل ما ابدا ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، ولو اول مره تشوفوني وعجبكم محتوى القناه يا ريت تنزلوا تحت، هتلاقوا في زرار احمر مكتوب عليه سبسكرايب او اشتراك، هنفعله. اوكي، هندوس عليه، وجنبه هتلاقوا في جرس، الجرس ده مهم جدا، لازم اعمله اول او تفعيل للكل، ويبقى شكله كده علشان يوصلكم الفيديوز الجديده. طيب تعالوا بقى نبدا ونشوف صفات برج الثور. طبعا برج الثور يعني تورس. طبعا برج الثور يا جماعه من الابراج الترابيه، يعني earth sign يعني برج ترابي. تعالوا نشوف اشهر الصفات اللي ممكن تنطبق عليهم، وانتوا طبعا طبقوها على اي حد يعجبكم. اول حاجه ان برج الثور بيبقوا reliable يا جماعه، يعني يعتمد عليه، ينفع نثق فيه. اوكي، حد ممكن تعتمد عليه، ممكن تثق فيه، بيشيل المسؤوليه. اوكي، ومن هنا هاخد الصفه الثانيه اللي هي responsible يعني بيشيل المسؤوليه، بيتحمل يعني مسؤوليه. من اشهر طبعا مواصفات برج الثور، بتهيألي كل الناس عارفاها، ان هم practical يعني عملي. اوكي، حد عملي، يعني عارفين عملي. اوكي، وبرده لما كونهم practical عمليين، هاخد الصفة اللي بعد كده، وهي صفة ان هم down to earth. المصطلح ده يهمني يا جماعة، هو down to earth. لما اقول على حد he is down to earth او she is down to earth. down to earth يعني down to earth يعني على الارض يعني ايه؟ يعني واقعي. اوكي، شخص واقعي، مش عايش في الايماجينيشن بقى والخيال، لا، حد واقعي. طيب هل كلمة واقعي ليها كلمة تانية غير down to earth؟ كلمة realistic، وطبعا realistic هي مشهورة، او انتوا ممكن تكونوا عارفينها اكتر. تمام، لكن الاتنين بيستخدموا يا جماعة. realistic يعني واقعي. طيب هما كمان بيبقوا patient. خلي بالنا patient هنا معناها صبور، مش مريض حاجة تانية. اوكي، ده في سياق تاني. patient هنا كصفة معناها حد صبور، عنده صبر. كمان هما devoted يعني بيكرسوا كل مجهودهم وطاقتهم لشيء معين، وفعلا بيخلصوا له، يعني بيخلصوا للشيء اللي بيعملوه. وعشان كده ده هيخليني اطلع على الصفة اللي بعد كده، وهي انا هكتبها لكم في شكل جملة: they can stay on the same project okay for years or till they are completed. يعني ايه؟ يعني هم ممكن يفضلوا مركزين في نفس المشروع، the same to stay on the same project، مركزين في نفس المشروع لحد لما يخلص، سواء بقى ده هياخد سنين. مش بيبدأوا الحاجة ويسيبوها، يعني لا، بيبدأوا الحاجة يفضلوا مكملين فيها للآخر، وعشان كده احنا قلنا ان هم devoted. طيب هم وكمان هم حاجة ليها علاقة بكده، ان هم stable يعني مستقر، يعني بيحبوا الحاجة لما بيحبوا الاستقرار، بيحبوا الشيء يبقى مستقر. يعني ايه بيحبوا الشيء يبقى مستقر؟ يعني ما بيحبوش التغييرات السريعة او التغييرات المفاجئة. اوكي، they don't like sudden
changes، ما بيحبوش التغييرات الفجائيه، يعني ما تفاجئهمش بقرار، ما تفاجئهمش بحاجه، لا بيحبوا يرتبوا للحاجه ويحبوا الاوضاع تبقى مستقره فتره يعني. اوكي، كمان هم loyal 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 يعني اوفياء. اوكي، يعني شخص وافي. وعشان هم لويل وكمان ستيبل، لان هم اوفياء وبيحبوا الاستقرار، فهم great long term friends and partners. They are great long term friends and partners. long term يا جماعة يعني طويل المدى، حاجة بتاخد وقت. فهم يعني صداقتهم بتاخد سنين، يعني مش اللي هم يصاحبوا حد شويه ويسيبوه، لا ممكن يفضلوا مع اصحابهم سنين طويله. بارتنرز يعني شركاء، whether شريك شغل او شريك زوج او زوجه، او يعني شريك بالمعنى العاطفي او الاسري يعني، او شريك في شغل. فهم هم يعني مش اللي هو العلاقات السريعه الطياري زي ما بنقول، لا هم علاقاتهم بتبقى فيها استقرار وثبات وبتاخد وقت. كمان ممكن اقول عليهم بقى من ضمن الصفات اللي يعني ممكن ما تكونش حلوة قوي، بس يعني انا شايفاها مش وحشة قوي برضو، ان هم stubborn يعني عندي، عنيد. ومتهيألي انتوا عارفين ان هم اكيد فيهم صفة العند. this is true، الكلام ده صح. كمان اقدر اقول ان هم possessive او possessive يعني possessive اللي هم جاي من possess something، يعني بيحبوا الامتلاك، بيحبوا يمتلكوا الشيء. they are possessive يعني بيحبوا يعني مثلا يحب صاحبه يبقى مركز معاه هو اكتر من اي حد تاني، يحب حاجته تبقى بتاعته لوحده، ما يحبش حد ياخد حاجته. فهم عندهم شويه حب الامتلاك whether للاشياء او للاشخاص. اوكي، كمان هم عندهم طبع اللي هم uncompromising. كلمة compromise يا جماعة يعني حل وسط. compromise عامة يعني حل وسط. فلما اقول ان انا حد يبقى uncompromising يعني ما بيحبش الحلول الوسط، يعني بما معناه ان هو بيركز على رأيه، ما بيحبش يمسك العصاية من النص، ما بيحبش الحلول الوسط، لا بيحب mainly ان هو كمان رأيه هو اكتر، يعني لان هو عشان كمان هم فيهم صفة الستابرن او العند. اخر حاجات هنتكلم عليها، اكتر حواس عندهم قوية او يعني dominant او قوية او ظاهرة يعني في شخصياتهم، المفروض بتبقى حاسة التاتش، اللمس، اوكي، وحاسه التيست، التذوق. هم بيحبوا الاكل كمان يا جماعه، اللي اعرفه يعني او اللي انا شفته شخصيا في الناس التورس اللي اعرفه ان هم they like food. فعشان كده التيست عندهم او اللي حاسه التذوق عاليه، وكمان التاتش. كمان اخر حاجه ان هم conservative يعني متحفظ. خلاص، لما اقول على حد ان هو conservative متحفظ، مش بيحب يثق في الناس بسرعه، مش بيحب يحكي على اسراره كلها، عنده شويه تحفظ مع بالذات مع الناس الغربة او الناس اللي هم مش ما يعرفهمش كويس. ودي كانت اشهر مواصفات برج الثور، التورس ساين. اتمنى تكون عجبتكم، واكتبوا لي تحت بقى اذا كان المواصفات دي بتنطبق على اي حد تعرفوه، مش شرط يكون ثور يعني او برج الثور قصدي يعني اي حد بقى تعرفوه. وده كان الفيديو بتاع النهارده. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، ولو اول مره تشوفوني وعجبتكم القناه يا ريت تنزلوا تحت هتلاقوا زرار احمر هتدوسوا عليه مكتوب عليه سبسكرايب او اشتراك، هندوس عليه نفعله. جنبه هنلاقي فيه جرس، الجرس ده مهم جدا نعمله تفعيل للكل او اول ويبقى شكله كده علشان يوصلكم الفيديوز الجديده. وما ننساش يا جماعه ان اللغه مش ماده، language is passion. واشوفكم على خير في الفيديو الجاي. باي باي.